Smile. Thank you. يلا see. Bye. مش مقبول فيتك شو ضعيفة، شعشة على الخاص. بيني ناصحة شيلي. لا ولونات بيني كتير ناصحة. صار عليها انت منك طلع؟ ناصحة، نصحانة شوي. عن جد بتشوفني ناصحة؟ ما قلت ناصحة، بقول لك نصحانة. إنه إذا بتشوفني ناصحة قل لي. هلا رح تقولي لي ناصحة، رح أقول لك نصحانة. رح تقولي لي عن جد، رح أقول لك عن جد. رح تقولي لي كيف يعني، رح أقول لك حياتي زي لك شي كيلو بشي ميلة بسيطة ماشي الحال. ما رح تقولي لي طب إنه حياتي بتحبني قبل أكثر ولا هلا أكثر، رح أقول لك حياتي بحبك هلا أكثر ورح ضلني أحبك أكثر وأكثر، يعني ما بدها هالقد، بحبك وبعدك حلوة ولا هالخبرية. Okay؟ إنه okay؟ إنه ما بدها هالقد يعني. جميل. اختصر المشكل مع باز، خلي الجو العام.